هلو انستغرام، هلو يوتيوب. السلام عليكم. اليوم حنديرو فيديو في فوتوشوب توتوريال على كيفاش نديرو اون بتيت مانيبيولاسيون en utilisant la photo تاعي و بيكي بلايندرز. العفسه الاولى لازم نقولها هي انه لا فوتو هذه كي تندارت سيتي في نهار مغيم، و جاني دو زيدي في راسي. جو مو سوي دي حبيت ندير مانيبيولاسيون كيفاه حنديرها ديجا، بيسكو ما كان عندي لي هايلايت على دروات وديجا لي شادو على لاغوش، دونك نحوس على سورس لايت مليحه، ما كنتش حاب نكسر راسي بزاف. اي جو مو سوي دي سوا نديرها في الانجليز سوا نديرها داخل ان انتيريور. الانجليز بلس انتيريور جاني في راسي بيكي بلايندرز، حنديرها داخل البار تاع ذا جاريسون تاع بيكي بلايندرز تاع لي شلبي. دونك حنبداو ديريكتومون. العفسه الاولى لازم تعرفوها انه كلش كاع لي فوتو راح نديرهم راح نستعملهم حيكونوا من جوجل ايماج. دونك نروحوا لجوجل ايماج نكتبوا بيكي بلايندرز جاريسون ونروحوا نحوس على هاد لا فوتو تاع ارثر شيلبي اللي ديتها ديريكتومون باسكو كان ديجا قاعد في لا بوزيسيون تاعي. حنا واش راح نديرو كوبيي ولا تقدروا تونجستريوها سي كيف كيف. عاد ندخل الفوتوشوب نحي لو لوك. واش راح ندير؟ نعبز على دبليو بور لا كويك سيلكشن تول ونروح سيلكت اوبجكت سبجكت. سيلكت سبجكت يسيليكسيوني لك ديريكتومون ان يوتيليزون لي زالغوريثم تاعهم اوتوماتيكمون لو سبجكت تاعك. بون فوالا دوكا لو لوجيسيال حكم لي انا كومبلي. دونك عندي دو شوا، عندي سوا نكمل بهادي سوا تقدروا ديروها بالبان تول. هادي قبل ما ديروا سيلكت سبجكت تقدروا تستعملوها بالبان تول ومن بعد كليك دروا كويك سيلكشن كيما هكا. فوالا ديت زعما سيليكسيوني ومن بعد كليك دروا ميك سيلكشن. مي بزاف خدمه بيسكو خدمه بزاف ما عنديش الوقت. دونك شنو راح نديرو؟ نحن نعبزو على الت ونروحو نعبزو على دبليو بلوتو ونعبزو على الت باش نحو البلايص اللي ما نسحقوهمش، ولا نعبزو ديريكتومون على الفايس اللي نسحقوهم. بون راح نسكيبي لكم بيان سور هاد ليتاب باش ما تعياوش. دونك كي نكمل راح نكون هنا. بون ميتنون واش راح نديرو سي كنعبزو على كونترول شيفت اي باش نسيليكسيونيو لانفيرس ونعبزو على سوبريم، ومن بعد نديرو كليك دروا دي سيليكت باش نحو لا سيليكسيون تاعنا اللي درناها ونحكمو لا فوتو تاع ذا جاريسون. نديرو كونترول في ونستريتشيوها كيما نحبو، نستريتشيوها نكبروها كومبليتمون على الويدث. نعبزو على شيفت باش نغارديو لي بروبورسيون ونطلعو اللاير تاعنا للفوق. بون دوكا واش لازم نديرو؟ العفسه الاولى سي كو نبوزيسيوني روحي كوم سي كو انا اللي كنت قاعد، دونك فليبيت روحي انا تانيت وراح نكبر شويه. راح نسقم شويه هاد لي بتيت امبيرفيكسيون اللي درتهم باسكو باش تبان الحاله شويه سموث. ديجا هادو سي فريمون صغار باسكو ديجا لا كاليتي مليحه تاع لا فوتو سي بيان، لا دونسيتي تاع لي بيكسل مليحه، دونك ما حش يبانو هادوك لي بتيت امبيرفيكسيون سي نحاول برك على فايس لي يبانو فريمون. دونك بور لانستون تبان لي عبسه كلين، تبان لي عبسه كلين. راح تقولوا لي كيف راح نحو دوكا ارثر وكيف راح نعاودو نرجعو للبيلي. انا دو شوا، سوا نستعملو توجور البان تول سوا نستعملو كويك سيلكشن تول. ولا كيسيون اي فيد ريبوندو على بالكم واش راح ندير. بون سافا اتر بين ان ذا اس، دونك راح كيف راح نسكيبي حتى نسيليكسيونيه بيان ونعاود نولي. بون سيتي رابيد هاد المره سيليكسيونيتها بالخف. بون عندنا هاد البلاصه تاع الراس وعندنا هاد البلاصه تاع اليد اللي راح نحوها له وشويه من هاد الجهه باسكو هذا حنديرو اون غيز دو كرسي، ولا درت المونطو تاعي في الكرسي جو ما حاش تبان جو غير نتوما اللي على بالكم ليترالمون. حنديرو كليك دروا حنديرو فيل وحنديرو كونتنت اوير. هادي سي تول بصح ما حاش نديرو هذوكا. علاش؟ باسكو راح نديرو سيلكت موديفاي اكسباند ونزيدوها ب 5 بيكسل. هكا لا سيليكسيون تاعنا حتكبر ب 5 بيكسل بارتو. وهذه باش حنديرو كونتنت اوير. كونتنت اوير وشنو راح يسكاني السراوندينغز تاع لا سيليكسيون تاعنا. واش راح يدير؟ راح يسي ينحيها ويرومبلاسيها بعفسه واحده اخرى.
اذا تحب زعما نحي هاد لابو تاعي نقدر نحيها بون سافا اتر ان بو ديفيسيل، مي لو كاين باك جراوند تاعي ان بو بلو كلير نقدر نحيها فاسيلمون باسكو راح يرومبلاسي هذيك لا سيليكسيون تاعي بالباك جراوند كولر. جونغ باش تنحي اوبجي ولا تنحي اون بوبال ولا تنحي لي زامبيرفيكسيون في لابو ولا، وراح نوريلكم عفسه في لابو تاني راح نبدلوها. بون سافا با اتر في لو ميم تول مي بون. راح نديرو فيل راح نديرو كونتنت اوير، راح يدير الخدمه تاعو بوم الراس راح طار ليترالمون الراس طار بوم نحوها. دوكا هكا نقدر نستعملها ديراكتوم. مي لو كان استمع في النظر بيان تقدر تشوف باللي الحاله ما راهيش بزاف كلين. واش راح نديرو؟ حنقوها بستامب تول نستعملوها بالاس، نعبزو على اس هايليك ستامب كلون ستامب تول فوالا. نعبزو على الت باش نستعمل نلقاو اون ريجيون نحو منها شغل نديروها سامبل، نحو منها كبروا شويه بوم ورانا نديرو باترن شغل رانا نكلونيو هذيك البلاصه، رانا نكلونيوها في بلاصه واحده اخرى ليترالمون. فوالا كي اوريدي كان هنا ارثر شيلبي، كي اوريدي انا نقول بلي كان بيلي هنا دوبي تو الديبي. بون كيما راكم تشوفوا يبانو بلي شغل راهي تتريبيتا، مي بويسكو سي ان بيلي نقولوا بلي سيتي ارتستيكمون هكا هما كانوا دايرين هكا. هاد لي بتي زامبيرفيكسيون كيف نبدلوها بلو ميم تول، نبدلو برك شويه لا براش. بون نديرو عفسه كلين، يا في الحقيقه ما لازمش تبان كلين بزاف باسكو بون ouais من داك سا سكومبليك، مي كي تخلطها شويه تصفى وما تبانش. اونيتمون خلصتها تصفى ما تبانش فوالا. قتلنا هادي كي تزومي من اللور واحد ما يشوف، واحد ما فاق كوم سيك ما صرا والو. نعاودو نولو اليد هاديه وحنديرو لها اكزاكتومون لا ميم شوز. في هاد المره ما نسحقش ندير اكسباند، بون او بيغ نديرو اكسباند اذا ما عجبتناش. بون انا بور موا عجبتني جي غاطي شويه منها. دوك نديرو فيل كونتنت اوير دوكا ما ولاتش تبان. نيكست ستيب واش راح نديرو؟ كيما واحد يوري لك فوتو هكا تفيق باللي فوتوشوب. العفسه الاولى سيك لازم ماتشيو الضوء اللايتينغ سورس تاعنا. سيكو حنعاودو نولو لا فوتو تاعي وراح نستعملو براش تول. نستعملو البراش تول نديروها اون نوار، نقصو الهاردنس تاعها 0% و الديامتر تاعها بون نديروها كيما حبيتو. حنديرو دوكا اون نوفيل لاير ان نوفو كالك ونديرو كليبينغ ماسك. هكا واش معناها كليبينغ ماسك؟ يستعمل غير لا زون تاعي كيما راكم تشوفوا هنا كاين بينتي روحي كاع بالنوار، نقدر بينتي روحي كاع بالنوار. دونك حيستعمل غير لا زون تاعي غير لا زون تاع الكالك اللي تحتو. Ce que je vais faire, c'est que حنحي نابيزي شويه لي هايلايت اللي جاوني على لاغوش باسكو ما همش جايين لي هايلايت على لاغوش. اون فا ابيزي شويه هكا دونك ما تخافوش سي كاك شوز دو نورمال. دوك تبان نورمال. نحوها هكا نحو الاوباسيتي نقصوا لها نقولوا 25% 30%. Voilà. Bon, maintenant ce qu'on va faire, prochaine chose اللي حنديروها دوكا سي ناجوتيو اللايت سورس اللي راهي مورانا. حنديرو لي ريفري تاعنا على الراس وعلى الكور تاعنا شويه. واش راح ندير؟ سي لا ميم شوز واش درت مع الديبي، سي كا حندير لاير واحده اخرى وراح نستعمل اون كولور ان بو بلوس نقولوا جون ولا اورانج هكا رايحه في هذا الشيد. فوالا اون فوا كمل دوكا لي هايلايت من اللور حبيت نزيد توماس شلبي. يعني زدتو زهر مي جو سي با وين لقيت التصويرات. بون فوالا لقيت لا فوتو تاع توماس شلبي. سي سولمون تحوس على ارثر شيلبي يخرجك توماس.
نديرو كوبيي نديرو اوفري دون ان نوفيل اونغلي هكا تخرج لنا لا ريزولوسيون بالفول نديرو كوبيي وندوها لفوتوشوب هنا حنديرو لا ميم شوز اللي درناها مع الديبي بون هنا ما باش على لي كليبينغ ماسك نحو الكليبينغ ماسك فوالا توماس شلبي واش راح نديرو له راح نكبروه في لايف سايز بون ديجا هنا لا فوتو شويه فوالا هكا سي ميو نقصوا الاوباسيتي باش نشوفوا ابوبري وين راح نحطوه نديرو سيلكت سبجكت كيما مع الديبي هكا باش ينحي لنا غير توماس نديرو كنترول شيفت ونحو كلش هكا encore une fois يباننا غير هو سي فغي راهو يباننا ويمشي فوق الطابلة مي سي كيك شوز اون فوا توالف فوتوشوب اونيتمون توالفو راح نعاودو نحو توماس نعاودو نسيليكسيونيو الباك جراوند تاعنا نسيليكسيونيو القرعه هادي بون هادي اون فا با فيغ اتونسيون كش ما كاين ما كاش سا نيكزيست با باسكو كي سيت نديرها انا مع الديبي سي تري ديفيسيل باش نسيليكسيونيها باسكو راهي مبلوريا و لي كولور راهم مخلطين دونك ميم اللوجيسيال ما قدرش يديرها ومن بعد نعاودو نولو عند توماس شيلبي نسيليكسيونيوه هو اون بزوا على سوبريمي اي بوم ما كاشو توماس شيلبي دوكا واش راح بون هنا هو يبان بلي راهو فوقي ماشي مورايا حنعاودو نرجعوه مورايا في اللايرز لا بروشين ايتاب اي تري فاسيل نروحو عند فلترز نروح عند بلور جاليري نروحو فيلد بلور هكا حيولي فلو نرجعوه فلو كيما الباك جراوند سي كوم سي كاميرا صوراتو باسكو راهو في الباك جراوند ما راهوش في الفور جراوند لا بروشين شوز اللي راح نديروها دوكا سي كولور جريدينغ كولور جريدينغ سي كوا سي راح نبدل لي كولور تاعي لا ساتوراسيون برايتنس اكسبوجر هاد العفايس سي دي تيرم تاع فوتوغرافي راح نسي لا بو تاعي نسي نرجعها كيما تاع توماس ان بو بلو شود و دو فات كو تبان ونزيدو ان فلتر دو فات كو يبان بلي راني داخل لونيفر كيما كتشوفوا في لا فوتو هادي كوم سي كاميرا قديمه سو ان بتي فلتر سي بي او وهادي كاع عندكم في فوتوشوب دونك سي با كاك شوز لازم تطلعوها ولا سي تري فاسيل بون كوم فو لافي رماركي ما حاش ندير لا بارتي تاع لا سيجارات كيما اسمو باسكو تنساوش بلي تدخين مضر للصحه و purpose تاع لا فيديو تاعي سي با باش نبروموتي اي عفسه دونك دو بوسك درت قرعه ويسكي مي بون فهمتوني في حبيت نقول on est plus on est plus susceptible نتكيفو que نشربو mais bon je devrais pas faire ces préjugés mais si ما ديروش بين زوج ما ديرهمش بين زوج c'est mieux pour votre santé نعاودو نديرو لاير واحده اخرى بون هانت ديجا راح ندوبليكيوه نديرو كونترول جي باش ندوبليكيو الكالك تاعنا نروحو هنايا الفوق على الدروات وين عندنا لي ورك سبيس تاعنا لي ورك سبيس نروحو عند فوتوغرافي باسكو فوتوغرافي عندنا لي زاجوستمون هادو لي زاجوستمون واش راح نديرو بهم العفسه الاولى سير نروحو عند اكسبوجر وراهي ديجا كليبينغ ماسك اذا ما خرجتكمش كليبينغ ماسك لازم ديروها كليبينغ ماسك وتقدروا تخلطوا هنا في البرايتنس ليكو تقدروا ترجعوها فيري برايت تقدروا ترجعوها لو بلوس رياليست بوسيبل ما حاش نخلط بزاف في الاوفسيت نخلط شويه في الغاما دوكا نروحوا للكولر بالانس كولر بالانس سي باش نبدلوا لي كولور تاعنا نسي ندير عفسه ان بو بلو شوت كيما قلت لكم هنايا تقدروا تخلطوا في كاع لي بارامتر حتى تخرج لكم عفسه تعجبكم بون لي بلوز و لي يلوز ما نتوشيهمش نتوشي شويه لي ريد هذا نرجعو 20 نديرها -5 فوالا quelque chose de parfait دوكا الحاله مازالها تبان بلوز او موان رياليست العفسه الاخرى لازم نديروها نزيدو ان بتي فيلتر نطلعو الفوق كاع تاع لي لايرز تاعنا ونروحو كولر لوك اب نروحو عند لي 3 دي لوت فايل وهادو ما كاع يكونوا عندكم باغ ديفو يمدوهم لكم غراتويتمون ما كلا طلعوهم دونك لو فيلتر اللي نحوسو عليه هو كاندل لايت اللي راهو هنا بوم باغ ان سامبل فيلتر رانا نبانو اكزاكتومون داخل لا فوتو العفسه اللي نقدروا نزيدوها دوكا مع لا فان كاع تشوفوا لا فوتو تاعكم تقولوا اسكو جو سوي ساتيسفي او با
pour quelqu'un اللي يبدا débutant c'est bon حيقول وي et c'est déjà un très bon truc اذا لحقتو حتى لهنا وقدرتو تريبليكيوها بلي فوتو تاعكم. العفسه الدوزيام هي انه هنايا on a oublié de faire un shadow على la table parce que je trouve que fuck CTRL G نزيدو un petit shadow. Donc voilà, هاد لا فيديو سيتي كيفاش نديرو une petite manipulation و كيفاه نردو روحتينا داخل un monde virtuel. En l'occurrence رانا في لو غاريسون تاع بيكي بلايندرز تاع لا فامي شلبي. جيسبر تكون عجبتكم et j'espère que تقدروا ديروا عفايس كيما هكا. اذا قدرتوا ديروا une manipulation كيما هادي بعتولي sur انستغرام، فولووني في انستغرام اذا مازال ما فولويتوش. بعتولي بالك لا بروشين فيديو راح نحط لي فوتو تاعكم اللي يقدروا يديروا هاد لا مانيبيولاسيون. دونك ميرسي دافوار فيو هاد لا فيديو. اذا عجبتكم خلونا بتي جيم، كومونتيو، شيريو في لا ستوري تاعكم، وهذه هي. نتلاقاو في بروشين فيديو و ان بروشين بوست. بيس.